نحتاج في كاب كيك هنا قبصه الملحه، عندي كاس ديال عصير البرتقال، عندي vanille، كاس معامر ديال السنيده وجوج بيضات. كلشي وضعتهم هنا في الخلاط ونص كاس ديال الزيت. صافي غادي نطحن كلشي مزيان كيف ما كتشوفوا معايا هنايا في الخلاط. ومن بعد غادي نضيفو في واحد ال bol وغادي نوضع عليه واحد المعلقة ديال الخل. وعندي هنا 2.5 كيسان ديال الدقيق الابيض وجوج خمارات من فئة 8 غرام، المجموع عندي 16 غرام. وغادي نزيد واحد شوية ديال vermicelle au chocolat، يمكن لكم تزيدوا اي نوع ديال الشوكولا عندكم. صافي غادي نخلط مزيان، كيجي ثقيل على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. العجين كيجي واحد شوية ثقيل ديال les cupcakes. صافي وغادي نفرغوهم في واحد هذا ديال les cupcakes. وعندي هنا الفران شاعل سخون من قبل. صافي غندخلهم ليه حتى غادي يطيبوا، كيجيو على هذا الشكل هذا وكون عافية من الفوق ومن التحت واحد 5 دقائق. صافي نطفي عليهم من الفوق، خليهم تيطيبوا.